مرحبا، يعطيكم العافية اخواننا، وياكم نايت في لعبه Destiny. اليوم في عندنا شفنا emblem ين حلوين، صار لهم فترة الظاهر نازلين فما انتبهت، طبعا تدرون صيام وخلافه. موضوع بسيط جدا، بس تروح لموقع Bungie، تدش على ال claim reward، راح تلاقي ال emblem ين موجودين. تضغط على واحدة منهم اللي تحت على مكان ال claim، راح تلاقي sign in، تدخل تحط حسابك وتستلم claim reward، وتدخل على اللعبة تشوف ال emblem ين موجودين بهذه الطريقة مثل ما انتم شايفين. ونراكم ان شاء الله على خير في مقطع ثاني. ولا تنسون طبعا في بال Discord انا حاط لكم فيه هاشتاج اللي هو Destiny emblem، راح تلاقون هما ال emblem ات شلون الطريقة والكودات حق ال emblem ات اللي انتم محصلينها. نراكم على خير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.